اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك الإسام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفئ بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزئني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خادم متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانيا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وألا مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوب غافرا ولا لكبائه ساترا ولا لشيء من أمل الكبيه بالحسن مبدلا غيرك
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من كبيه سترت وكم من فاده من البلاء أقلت وكم من إثار وكيت وكم من مكروه دفأت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم ذم بلائي وفرت بي سوء حالي وكسرت بي أعمالي وكأدت بي أغلالي وهبسني النفع بعد آمالي وكنت الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فاسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفزحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تواجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترج فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى واسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك والزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مكرا مدئنا مؤترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاكي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي. يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيء من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادها وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى زمائر هوت من العلم حتى صارت خاشئة وعلى جوارح سات إلى أوطان تعبدك طائية
وأشارت باستغفارك مذئنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي وأنت تعلم زأفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثو يسير بقاؤه قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الهكير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أدج وأبكي لأليم العذاب وشدتي، أم لطول البلاء ومدتي، فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أهلها زجيج العاملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين. يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي، وذاك طعم عذابها بمعصيتي، وهبس بين أتباكها بجرمه وجريرتي، وهو يذج إليك ضجيج مؤملي لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبكى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يهركه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم زعفا؟ أم كيف يتكلكل بين أتباكها وأنت تعلم سلكا؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربا؟ أم كيف يرجو فضلك في إتكه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين أكتو لولا ما حكمت به من تعذيب جاهدك وقضيت به من إخلاد معاندك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما،
لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك قلت مبتديا، وتتولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمت وكل ذنب أذنبت وكل قبيح أسررت وكل جهل أملته كتمته أو أعلنت أخفيته وأظهرت وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جواره، وكنت أنت الركيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر هذ من كل خير أنزلت أو إحسان فزلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ركي، يا من بيده ناسيتي، يا أليما بذري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا وأمالي عندك مقبولا، حتى تكون أمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي، يا من إليه شكوت أهوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جواره واشدد على العزيمة جوانه، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرها إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين واشتاق إلى قربك في المشتاقين ودن منك دنو المخلصين وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نسيبا عندك واقربهم منزلة منك وخسهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك واتف علي بمجدك وفدني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك وأكلني أسرتي واغفر ذلتي، فإنك قضيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نسبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي.
يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يؤلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. حاجات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي يا عظيم، يا غفور يا رحيم، أنت الرب العظيم الذي كمثل شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور، وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه، وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت في ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علي بفقاك ركبتي من النار، في من تمن علي وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم رب الشهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترست على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام، فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للصواب بمنك، وإن كنت أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النقال والنقمة، وعدم المتجبرين في موضع الكبرياء والعدمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وهلكة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاش في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب.
اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستعنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيها إليك فإن أبتعني تبت بجهلي عليك ولعل الذي أبتعني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لعيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضلك إحسانك إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمي بعد علمي والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادل ولا شبيه يشاكل ولا ظهير يعادد قهر بعزته العزة وتواضع لعظمة العظماء فبلغ قدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصي ويعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة حنية قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبعجة مونكة قد أراني فأثني عليه حامدا واذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يفتح حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد السائل ولا يخيب عامله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين نقال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك
ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبي العظيم. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة السيدة نساء العالمين. وصل على سبتي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين السيد شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتزيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما كسرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا واشعب به سدعنا وارتق به فتكنا وكثر به كلتنا وعزز به زلتنا وأغني به عائلنا واكت به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيز به وجوهنا وفك به عسرنا وأنجه به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وآتنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة يا مالنا وآتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المؤتين. اشفع به صدورنا واذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق يا آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وإن على ذلك بفتح منك تعجل وبزر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تزهر ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم برحمتك في الصالحين فادخلنا وفي عليين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسقنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا
ومن الولدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا، وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا، وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا، وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا، وبراءة من النار فاكتب لنا، وفي جهنم فلا تغلنا، وفي عذابك وحوانك فلا تبتلنا، ومن الزقوم والذريع فلا تطعمنا، ومع الشياطين فلا تجعلنا، وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا، ومن ثياب النار وسرابيل القطران فلا تلبسنا، ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم، من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم، المشكور سعيهم، والمغفور ذنوبهم، المكفر عن سيئاتهم، وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية، وتوسع في رزقي، وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان، أو يطلع الفجر من ليلة هذه ولك قبلي تبية أو ذنب تعذبني عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء، يا ذا الذي ليس كمثله شيء، ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره، لك الحمد حمدا لا يقوى على إحصائه إلا أنت، فصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إحصائها إلا أنت. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي وقف السائلون ببابك ولاذ الفقراء بجنابك، ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك، يرجون الجواز إلى سعة رحمتك. إلهي إن كنت لا تغفر في هذا الشهر الشريف إلا لمن أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجي المخلصون ونحن عبيدك المذنبون، فارحمنا برحمتك واعتقنا من النار بعفوك يا كريم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ادخل على أهل القبور السرور، اللهم اغني كل فقير، اللهم اشف كل جائع، اللهم اكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير،
اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غيث سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة المباركة الفاتحة. التماس الدعاء. सल्लु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। जैसे कि आज उम्मुल मोमिनीन की वफ़ात की रात है, कुछ कलाम माँ की उन्वान की तरफ से पढ़ना चाहता हूँ, खुसूसन उन माहों को भी याद करना कि जो करबला में थी। मौत के आगोश में जब तक के सो जाती है माँ, मौत के आगोश में जब तक के सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर सुकून थोड़ा सा पा जाती है माँ। मौत की आगोश में जब तक के सो जाती है माँ, फिक्र में बच्चों के कुछ इस तरह खुल जाती है माँ, फिक्र में बच्चों के कुछ इस तरह खुल जाती है माँ। नौजवां होते हुए बूढ़ी नजर आती है माँ, और रूह के रिश्ते किए गहराइयाँ तो देखिए, रूह के रिश्ते किए गहराइयाँ तो देखिए, चोट लगती है हमारे और चिल्लाती है माँ, पहले बच्चों को खिलाती है सुकून और चैन से, पहले बच्चों को खिलाती है सुकून और चैन से, बाद में जो कुछ बचा वो शौक से खाती है माँ, और साल भर में या कभी हफ्ते में जुमेरात को, साल भर में या कभी हफ्ते में जुमेरात को, जिंदगी भर का सिला एक फातिहा पाती है माँ, और याद आती है शबे आशूर का करयल जवान, याद आता है शबे
आशुर का करियल जवा जब कभी उलझी हुई जुल्फों को उलझाती है माँ और ये बता सकती है हमको बस रबाबे खस्ततन ये बता सकती है हमको बस रबाबे खस्ततन किस तरह बिन दूध के बच्चे को बहलाती है माँ मौत के आगोश में जब थक के सो जाती है माँ तब कहीं जाकर सुकून थोड़ा सा पा जाती है माँ सूरत al-Mubarakah al-Fatiha ma'a as-salawat Allahumma salli ala Muhammad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا من خزائن علومك يا أرحم الراحمين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. My brothers, my sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is a special day. Tonight is a special night. It is the night that we commemorate the wafat of our dear Sayyida Khadija alayhi salam, the lifeline and backbone and support of our Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi. The mother of her father, the mother of Fatimatu Zahra alayhi salam. So we'll be taking a short pause from our series in order to collect some thoughts on our dear Sayyida Khadija and speak about her today, a little bit on her life, on her relationship with the Prophet, so that on the day we meet them, they may look upon us with a smile. Sayyida Khadija alayhi salam is someone who Prophet Muhammad met when he was about 35 to 38 years old. Yes, I know that in many of the stories you may have heard, it says that he was 25. I'll get to that in a moment. At this time, when Rasulullah was 30 years old, Imam Ali was born. And he took him into his care, and he took care of him until Imam Ali was about 5 to 7 years old. The Prophet Muhammad at this time was about 35 to 37. In this time, Rasulullah had gone to Syria, had gone to Sham on the caravans. There were caravans that would often go from Mecca up to Syria and down to Yemen. And these were the caravans of Quraysh, لإلاف Quraysh. Quraysh, the tribe of Quraysh, is a great tribe. It was one of the most powerful and noble tribes in Arabia. It had the most power, and at the same time it was the most racist. Anyone outside of Quraysh was seen as lower than those within Quraysh. Now, the Prophet Muhammad was from Quraysh, but he was not Qurayshi minded. He did not see himself as better than anyone else. But he would take part in these trips up with his uncle Abu Talib, the father of Imam Ali. He had done that when he was 12 years old, with the time that he met Buhayra, the priest. So Rasulullah had experienced this trip. Sayyida Khadija at the time was a young businesswoman who owned
caravans that would go up and down, and she was looking for someone who could lead the caravan. So she asked her administrator, Maysara, to go and find someone appropriate to lead her caravan, her business venture. He went around, he investigated, and he found a man they would call Al-Sadiq Al-Amin, the trustworthy, the honest, someone who was experienced, Muhammad ibn Abdullah. So Muhammad ibn Abdullah was the name that Maysara put forward. He told her about him, and Sayyida Khadija said, yes, please, ask him if he would come and work with us, not for us, with us. The Prophet never worked for anyone. He worked with them. This is based on narrations. Ammar bin Yasir says Rasulullah didn't work for anyone. So the Prophet Muhammad, he accepted, and he went with Maysara, and they went up to Sham, and it was the most successful business venture and trade that Sayyida Khadija's caravans had ever had. Now Sayyida Khadija was known as someone who was very prestigious. The Prophet hadn't even met her yet. She was known as Sayyidat Quraysh. So if Quraysh is this very noble tribe, Sayyida Khadija was known as the princess of Quraysh. Of all the women, she was amongst the greatest of them. And many of the men at the time were trying to speak to her, and she would not speak to any of them. From Abu Sufyan to Abu Lahab, the chiefs within Quraysh, she wouldn't speak to even the chiefs. But here, Rasulullah was also from a noble lineage. He went, he comes back, and Maysara is astounded at the way in which Rasulullah deals with everyone. So he comes back to tell Sayyida Khadija what happened at the time, what happened on their trip. That this man, Muhammad, he was very strange. The way he would speak to people, they would fall for him. His voice, the way he speaks. And whenever he would finish a deal, he would go to the corner, sit down, and he would, as if he was speaking to himself. You see, he was praying, speaking to Allah. The more Maysara began to tell Khadija alayhi salam about this man, this mysterious man, the more she began to fall for him. Her heart began to flutter for him. She wanted to speak to him. So she came to her friend Nafisa, and she told Nafisa, would you go and speak to Muhammad for me to see if he was interested in marriage? Since he does not have a wife, I would be interested in getting to know him. So she made the first move. And Nafisa went to Rasulullah, and she asked to sit with him to speak to him, of course. She said, Ya Muhammad, why haven't you gotten married yet? And the Prophet said, well, I don't have that with which I am supposed to get married. You see, he was from noble lineage, but he didn't have much wealth. And then she said to him, well, would you consider that if someone was to sort out the issues of wealth, they were not concerned about the wealth, would you get to know them? And the Prophet said, of course. Depends on who she is, but of course. Who is it? And Nafisa told him, Khadija. And here I want to pause, because the Prophet's reaction here must make us contemplate, to reflect. The Prophet stops and says, Khadija wants to speak to me? You see, Rasulullah was the grandson of Abdul Muttalib. Rasulullah was someone very prestigious. Abdul Muttalib was a great man. His lineage from the Banu Hashim, the great clan, one of the highest clans, if not the highest in Quraysh. So for the Prophet to say, Khadija wants to speak to me, shows us just what level of prestige Sayyida Khadija was at. She was someone who was a much higher level than many of us think. For Rasulullah to say, me? Of course I'll speak to Khadija. He was so touched by this. Rasulullah was touched, and he accepted, and he wanted to speak to Khadija. And he went to his uncle Abu Talib to tell him
because Abu Talib was like a father to him, he had raised him. He told him, uncle, Khadija has approached, she wants to speak to me for marriage. And his uncle was very happy. And Abu Talib was the one who decided to go and recite the nikah for him. Now, Abu Talib is someone who the alternative narrative of history paints as a disbeliever, whereas he was one of the greatest believers. He was the backbone of Rasulullah. They do this to bring down from the prestige of Imam Ali alayhi salam. You notice history is not one linear narrative. There's not one way of reading history. There are many conflicting reports, and we have to be able to understand and vary between them. It doesn't mean that you can believe in anything and that or nothing is true. No, you have to study history and you have to study circumstances, and you add them all up together and then you come up with a conclusion. Abu Talib was a believer. Abu Talib was a great supporter of the Prophet, and this can be seen in many different instances. But in order to bring down from the stage, from the value of Imam Ali, and to bring others higher, there are many fabricated narrations to do with the Ahlul Bayt and the Prophet Muhammad. Abu Talib being a disbeliever is one of them. Not only that, for example, the Prophet Muhammad being an orphan who no one wanted to take in. When the wet nurses came into Mecca, no one wanted Muhammad apparently. And his wet nurse, Amina, when she came in, she took Sayyida, when she came in, she did it because she wanted to feel sorry for the Prophet. She had shafaqah. She felt sorry for him. However, in our tradition, it doesn't say that. In our tradition, in our narrative, our narrations say that everyone wanted Prophet Muhammad. Everyone wanted him. And when she got him, when Sayyida went to Abu Abdul Muttalib and she received permission from him, she says that everyone was looking at me with eyes of envy because they all wanted this young baby, the miracle baby who had ended the drought in Mecca. This is how we view Rasulullah, not someone who had a dot on his heart. They had to remove his heart to remove the black dots. We don't believe in that. These are narrations which are fabricated to bring down, slowly they bring down from the Prophet Muhammad in small things. Small bit here, small bit there, small bit there. And one of these is the fact that Sayyida Khadija alayhi salam was someone who was married before. Not to say that that's a bad thing, but to say that his other wife, another wife, is a better wife because she was a virgin. Or that Sayyida Khadija had other children, to bring down from the special case of Sayyida Zahra. Or to say that Khadija was 40 years old, whereas there are 6 narrations, 6 or more, and they do none of them lean towards her being 40 years old. Actually, they lean more towards her being 25 or 28 years old. Not that there's anything wrong with being 40 years old, and it's a lovely story and everyone loves that story, but the evidence simply does not point to that. It points to her being 25 or 28. And I'll explain that in a moment. Why would this happen? Because small things here and there, fabrications from Bani Umayyah and the people who were in power and the ruling party, in order to bring down from Ahlul Bayt and bring up from others. And if you want more information about this, please watch my Prophet Muhammad series on YouTube and you will explain it in detail. So, we are now at the nikah. Abu Talib is sitting down and he begins to recite the nikah and he begins to speak about the destiny of the Prophet. This also shows his belief. He says, I see my nephew upon a great destiny and much is in store for him. And when someone there mentioned about the mahr, who's going to pay the dowry, the mahr, a small 7-year-old boy came in and said, Abi, my father will pay the mahr. It was Ali. And Abu Talib looked at him and said, Bi abi anta wa ummi, ya Ali. May my father and my mother be ransomed for you, Habibi. You see, even at that young age, Imam Ali alayhi salam was defending Rasulullah sallallahu alayhi. You'll find how in all different personalities in history, people
very rarely speak about the wives of the legendary individuals. You don't find people speaking about the wife of Martin Luther King. You don't find people speaking about the wife of Napoleon. But then when it comes to the Prophet, you find they speak about his wife again and again and again and again. And it was for the reason I mentioned. So the idea that she had 6 children, the idea that she was 40 years old, the idea that she had married before the Prophet, let's go through these ideas. And once again, I tell you that history is not something that is just a bunch of random events. Even the birth of the Prophet, we disagree based on it being the 12th of Rabi' al-Awwal or the 17th of the Rabi' al-Awwal. And it's not just Sunni and Shia. Sometimes they have different opinions. Sheikh al-Kulayni sides with the Sunni opinion of him being born earlier. So it's not just about that, it's about the evidence. You have to follow the evidence. So we want to speak about evidence here. Study the circumstances. So first of all, why do we say that no, she would not have been married to anyone before the Prophet Muhammad? Well, I'm going to show you now a way in which history is studied in order to provide evidence. First of all, the first circumstance is Quraysh. Quraysh as a tribe, as I mentioned, was a very prestigious tribe. It was not a tribe that was like any other tribe in the Arabian Peninsula. This tribe believed themselves to be Ahlullah, the people of God. They were the descendants of Abraham and Ismail. They would not accept anyone to marry a woman from their tribe that was outside of the tribe. Very rarely, especially someone like Sayyida Khadija, Sayyidat Quraysh, the princess of Quraysh. You think any random Arab man from another tribe and clan can just come into Quraysh and take basically the catch of the bunch? You think a man like Abu Sufyan, you think the leaders of the Bani Umayyah will just accept any random Arab, non-Qurayshi to come in and take what they want? They would strike his neck. They would never accept it. Quraysh itself would never accept it. In fact, when the Prophet was introducing someone to Zainab bint Jahsh, the woman, he eventually married her, but she wanted to marry him. She wanted to marry the Prophet. But in the beginning, she was asking him, like, who can I marry? And he told her, marry Zayd. Zayd al-Hub. Zayd, who I love, who I raised. Zayd was a young man. Rasulullah was like a father to him. This man was a great man. He was prestigious. He was valued. He was honored. But do you know what Zainab replied to Rasulullah? She said, you want me to marry Zayd? Wa ana Sayyidat Quraysh? And I'm one of the princesses of Quraysh. You want me to marry Zayd? And she's not even on Khadija's level. So imagine, what was Rasulullah thinking when she said that? It was a normal occurrence for her to say that. Rasulullah was trying through Islam to make people see inequality, to see inequality, not inequality, to see people in regards to equality. He was trying to make sure that he implements the godly narrative. Akramakum andallahi atqakum. The most noble of you are the most God conscious of you. But the people wouldn't listen. They were Qurayshi minded. And this is why they turned on Imam Ali, by the way. Because Imam Ali was not Qurayshi minded. And he stood up for all individuals. And he saw that the slave was of the same value as his master. They didn't like that. They didn't want that. So they stood against him. Quraysh was not going to accept someone to come in from outside Quraysh and take Khadija alayhi salam. That's the first thing. The second thing, then this aids the idea that she didn't have children from anyone else. The second thing is that, if she didn't get married, why would she have 6 children? What's the problem with that? Well, because there's an incentive behind it. If Rasulullah had one child, Zahra alayhi salam, and she married Imam Ali, that makes Imam Ali very special. But they say Rasulullah had more. He had another 2 girls, Kulthum. He had Ruqayya. And who married them? Take a wild guess. The 3rd Khalifa, Uthman ibn Affan.
And that's why they would call him Dhul Nurayn, the one with two lights, because Imam Ali only has one light. He only married Fatima al-Zahra. However, we say no. We say that Rasulullah, Khadija gave him 3 children. There were 2 boys that died in their infancy, and 1 girl, Sayyida Zahra alayhi salam. And she's the one that Imam Ali alayhi salam married. And the ideas behind the tribes aids us here. The idea that she did not get married from anyone else from any other tribe. And when it came to this daughter, who was she? Okay, these daughters, they were from her sister. They were the children of her sister. In our narrations, there are several reports that speak about Sayyidah Khadija's sister Hala, who had passed away, and their father had passed away. So these were her nieces, and they lived with Sayyidah Khadija alayhi salam. So they used to call them Banat Rasulullah, since they lived with Khadija, but they were not the daughters of Rasulullah. So they were not his biological daughters. When he took care of them, he took care of them because they were Sayyidah Khadija's nieces. When it comes to the idea of her being 40, okay, let's just do the math, guys. First of all, the idea that there are several different narrations, so we don't have to choose only one of them, but let's just do the math. If she is 40 years old and he is 25 years old, when does the prophethood occur? When he is 40. So we add 15 years. That makes how old? 55. When is Sayyida Zahra born? 5 years after the prophethood, after the Mi'raj. So that makes the Prophet Muhammad 45. It makes Sayyida Khadija how old? 60. So she's 60 years old when she gives birth to Sayyida Zahra in the middle of the Arabian Peninsula. Is that impossible? No. Is it unlikely? Yes, very highly unlikely. Especially considering the fact that if we look at the alternative view of him being 38 and her being 25, then it only would have been 7 years until Zahra was born. Take into account that there were 2 boys that died beforehand, so 2 pregnancies, then it begins to make a lot more sense. And then we begin to lean towards the hadiths that say that she was 25 or 28. Not that there's anything wrong with being 40, but that there's an incentive behind it. There's an incentive behind all of this to add it up and make another wife seem greater, a daughter of the first Khalifa, perhaps. So this is why one must look at history in a way in which they can study all the circumstances and have a wider view. Now, Sayyida Khadija alayhi salam was a great example of how one gives themselves completely to Rasulullah. Not only her husband, but to Rasulullah. She sacrificed her jah, she sacrificed her prestige for him. She gave him everything. She understood that he had to spend a lot of time in reflection in Ghar Hira. She would never be jealous. She would take her food and drink and take it to the mountain, and she would climb and she would bring it to him and she would comfort him. She would be there with him. She was his backbone and everything. She would never be jealous. Even there was a time when Rasulullah was home and he felt a bit sad, and she said, Ya Rasulullah, what's wrong? And he said, I miss Ali. Even though she was probably seeing them together just earlier that day, he said, I miss Ali. She went out. She went to call Imam Ali alayhi salam. She said, Ya Ali, Rasulullah misses you. You should come to the home. Imam Ali said, of course, I'll come with you. He came. When he went inside, Rasulullah stood up. And Imam Ali came inside and they hugged, they embraced. Sayyida Khadija alayhi salam, she says, they embraced for so long that my knees began to hurt because she would never sit down before the Prophet. Look at the respect. She would never sit down before Rasulullah. She respected him so greatly. And she said her knees began to hurt and she would never be jealous. And she sacrificed her prestige for him. She gave away everything. Her wealth is what made Islam survive.
Towards the end of her life, the last 3 years of her life were very difficult because the Muslims at this time were exiled. They were supposed to go and live in the gorge of Abu Talib. Abu Talib owned a valley out next to the mountains. The Quraysh at this time, they banned the Muslims, blacklisted. No one's allowed to buy from them, sell them, anything. And they kicked them out. Imam Ali would have to go in the middle of the night to the black market and bring food for the Muslims, and they were always hungry. Sayyida Khadija's money is what made them survive until the day she left this world. She had nothing left. That's why the Prophet says this deen, it's reported that he has said this deen, it became victorious through the sword of Ali and the wealth of Khadija alayhi salam. So when it comes to Sayyida Khadija, we're talking about someone who, if it wasn't for her, you and I wouldn't be here. She was the backbone of the Prophet, and it was during the time that the gorge of Abu Talib was occurring that she left this world. She left in the same week as Abu Talib. They both died in that same week. And there was so much on the Prophet's shoulders. He had to suffer so much because he lost his two main backbones at the same time. And that's why he named this year Aam al-Huzn, the year of sadness. And so we commemorate on the 10th of Ramadan every year the Wafat of our mother, of the mother of Islam, of the mother of the believers, Khadija alayhi salam. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله. On that day, on her final day after she fell sick, after she had given everything in the path of Islam, Prophet Muhammad sat by her side as she laid on her back, looking at her face. My dear beloved, you have been with me all these years. You supported me through all the hardships. You never doubted me. You were the first one to believe in me. It pains me to see you in this way. I wish I was not seeing what I'm seeing right now. Khadija looks up at her husband, Muhammad. It pains me to leave you in a time of need, when Abu Talib had just left. Who will protect you after us? Who will defend you after us? Though I know and I have hope that Allah will always take care of you. She turns to a small girl, saying goodbye. My dear Fatima, you are the mother of your father, Abiha. I leave him to you. As Sayyida Khadija breathed her last breath and left this world, tears strolled down Rasulullah's face. She believed in me when no one believed in me. She sacrificed for me when no one sacrificed for me. Goodbye, my beloved
Rasulullah buried his wife and prayed the prayer. But we ask, Ya Rasulullah, how would it have been if you had to bury her in secret? If you had to bury her in the middle of the night? If we didn't know where she was buried? Like your daughter Zahra, how Ali could not bury her in the daytime, could not hold a funeral. He had to bury her under the stars, laying her body by himself into the ground, sending the amana back to you. We still don't know where our mother is buried. We still don't know where our mother is buried. ولعنة الله على قوم الظالمين إلى يوم القيامة.
اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأسلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. وأشهد أن من دائم الدين وركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلم الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبي بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة النساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم أمي طبتم وتابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوسيين.
السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأهوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسع. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقق الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا فاطمة الزهراء. السلام عليك يا خديجة الكبرى. السلام عليك يا حسن المجتبى. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى 9 المعصومين من ذريتك علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن أجل الله فرجه وسهل الله مخرجه وظهوره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.